بسم الله الرحمن الرحيم. كموظف في بلدية بني نصار نهنئ السيد الرئيس المجلس البلدي بمناسبة عيد ميلاده السعيد، ونتمنى له الصحة والعافية، ونتمنى أن يكون في خدمة ساكنة بلدية بني نصار. والسلام عليكم. السلام عليكم. قالوا لي نخبر بأن نهار إن شاء الله الرحمن الرحيم غاس عيد ميلاد السيد الرئيس فرطات عبد الحليم. قد فرحت لستاس، نتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم العمر المديد والعمر الطويل ان شاء الله الرحمن الرحيم والصحه والعافيه. المناسبه اليوم انا سنعرف عن عام سيدي يجينا الرساله، نتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم يوفق سي ربي العمل الناس كرئيس مجلس البلديه باش يخدم ثم ان شاء الله الرحمن الرحيم، وشكرا. السلام عليكم. بهذه المناسبه السعيده نتاع عيد ميلاد الرئيس ديالنا الصديق ديالنا والاخ ديالنا، كنتمناو له السعاده وطول العمر والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. بمناسبة السنة السعيدة على الرئيس المجلس البلدي السي حليم فطاط من شباب بني نصار، وكمجتمع مدني نتهنأ ونتمنى ان شاء الله يجي موالف نسنا غازات ان شاء الله، نتمنى التوفيق للمسيرة الناس، ونتمنى ان شاء الله غديري مليح. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم اعضاء ومنخرطي جمعيه فضوشي للتنميه الرياضيه نهنئ السيد الرئيس المجلس البلدي لبني نصار بمناسبة عيد ميلاده الذي يصادف 52 سنة. نتمنى هذه 52 سنة تكون مرت في كلها عمل وجد وازدهار، وما تبقي من عمره إن شاء الله نتمنى له أن يكون في طاعة الله وعمل ساكنة بني نصار، ونتمنى له التوفيق. والولايه الثانيه نتمنى يكون توا حاضر معنا مع كافه اعضاء المجلس البلدي، والله يوفقه سنه سعيده وكل عام وهو بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. بهذه المناسبه اتوجه الى السيد عبد الحليم فطاط رئيس المجلس البلدي بني نصار باطيب المتمنيات بالصحه والعافيه بمناسبه عيد ميلاده، واتمنى له بالخصوص التوفيق في المهمة الجديدة التي أوكلت إليه في هذه البلدية الفتية، بالتوفيق في عمله وبالنجاح في كل قراراته، والله المعين. وعيد ميلاد سعيد السيد الرئيس. علاق الشوح، مهندس البلدية بني نصار وعضو جمعية منتدى التعمير والبيئة والتنمية، جمعية تهتم بالبيئة. المناسبة عيد ميلاد الرئيس عبد الحليم فطاط قدام سيسم الجمعية سيسمين الشخصي التهاني، وتمني غاس ثلاث نستنقرات نتمنى غاس هذه نجاح ديال خدمة الناس، سورتو مسؤولية غاس الجديد رئيس المجلس البلدي، وغاس خدمة التنقرات نمشي نقارن كمهندس البلدية، مني كمثل بني نصار كمزدو مثل بني نصار، مني كعضو الجمعية نتعاون الساكنة بني نصار مرة باش نويا غازات باش بني نصار هندينا اتيري اللي هندم يعلن المغرب ميمو اتيري هندم تبقى الجندي العالمي يكمل وكي غاس مع المقومات يغيش اتيري تصبح غاس البحر غاس أذلال غاسين أسي وذن السميلة بني نصار غاسي فعاليتي غاسي وذن زي مقارن قيد موشان التص المغرب في تونس أم تكمل يجن تمنى غاش رعي الدميمون ذم سعود باش نتودات الصباح التزييرات القادر. جرودي بوعلام، كاتب عام للجمعية السكنية بحي الديوان القديمة. نتمنى للسيد الرئيس سنة سعيدة بعد مرور 52 سنة على ميلاده، ونتمنى له ولاية ثانية إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تبلغنا بأن إن شاء الله اليوم كاين مناسبة ديال عيد ميلاد السيد الرئيس حليم فطاط، المناسبة ديال ذكرى 52 لميلاده، وبهذه المناسبة كنتقدموا بالتهاني ديالنا ونتمناو له طول العمر والصحة لنا والمزيد من العطاء إن شاء الله في الدورات المقبلة إن شاء الله، ويخدم البلاد ونطلب الله يعاون ويكونوا مع واحد طائفة ديال الناس اللي غيورينا على هذه البلاد اللي باش يخدموها ويمشيو بها لقدام، ونطلب الله المزيد من
تقدم ورخاء لهذه المدينه والمواليها. تشكرت اولا الموقع اصوات سيتي يعني مبادره يعني يسين باش هذا السن يعني الاهتمام السن الرئيس البلديه بلينصا سي حليم فطاط بالنسبه يعني كموظفه ديال البلديه بلينصا وكفاعله جمعويه وكفاعله سياسيه يعني تقدم غاس التهاني الحاره سي حليم فطاط المناسبه لعيد ميلاد النس وتمني غاس ان شاء الله يجن يعني الحياه سعيده ديال المستقبل وتمني غسيل المسار ان شاء الله السياسي والجمعوي ولا هذه الحياه الشخصيه الخاصه غسيل ان شاء الله يجن المستقبل زاهر غسيل ان شاء الله يجن الحياه سعيده ديال الخدمه باش ديال المسار السياسي التصن يخدم الجمعوي باش يخدم يعني الساكنه بلينصا باش يخدم المواطنين مع بلينصا يجن خدمه يزي غيعجب التص الحال يعني باش يحقق المشاريع يتجان ديال بلينصا المطالب يتجان المواطن المتطلعات المواطن تطلعات عفوا المواطن بلينصا يعني تمني غتجن الحياه سعيده وعيد ميلاد سعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. تشكر الموقع أصوات سيتي الزياره ديالنا على البلديه باش هذا السن الخبر بان السيد فطاط حليم الرئيس مجلس البلديه بلينصا يتكمل السنه الميلاديه الناس 52 سنه ابتداء من نهار السيد فطاط حليم يجي مجهود دمقران ديال المجلس زبا ميديوذف نتا يخدم يتحقق المشاريع يتوغانو ديال المستقبل ديالني غانق حاليا ديجيج مجهود دمقران تسع الخضار يتمسفن اكل المواطنين مرة يشسن الخضار اعضاء المستشارون يتراغسن ظاهر بين الدور اللي غيعدون اضمار باين الناس النشقه تقريج نحاش تنبرات 29 اعضاء من غاديين شقه الزاويه نشوا غير من غير واحد تا يديج مجهود دمقران يتقيد السي فطاط حليم الساكنه بلينصا وشكرا عاود نشخص ادهني yo quiero felicitar a los hijos de Fطاط حليم por el aniversario de 52 años de su padre y que les voy a decir algo que tienen un padre que es muy bueno y se dedica mucho a su familia después de la política. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أول بعد تشكر الطاس يعني الإخوان مع الشباب الأسواسيتي يعني العمل متقم يوميا يعني مسائل مرات بالله مثل الرأي العام تشكرني وطاس على حسب المناسبة هي إن خصنا نذكر يا رئيسنا أولا قاغس يا رئيسنا غنتمنى يعني سنة سعيدة الصحة والهنا والعافية التعاون العائلة مرة من أجد وربي ديال العمر إن شاء الله المستقبل لا يرونش لا السكينة تمني غاش إن شاء الله يجي الرئاسة مقبلة يتغيس إن شاء الله لأن وتجي قاف بركيلامي ذا الرئيس يجي بنادم متواضع خسيم كريم متعامل من غير قاعد خادم سرينا على الصفات متى يجي بنادم ذاس المعامله ذاس الاحسان ذاس الاخلاق ذوني يجي بنادم مناسب يغيريني في المدينه نتمنى ياس ان شاء الله يجي المستقبل يعني عظيم نسنيت بان ما يجي بنادم يقدر هذه ويا غرب ويا غزال يعني هذه عذر تصنت مسرايين يعني المصالح العام يتمنى يعني ذا يسر خير وتجيبوا سكوذانني المنافقين ولا سكوذانني يعني يجي يكون نظني يتعجب بس يعني المعقول تعجب بس الحقيقه ومنيش قوانين تضرئينو ولكن شهد خاص سنه 10 سنه من يعني تمني غاس يا ربي سيت وربي العمر يا ربي ان شاء الله مالا انت ذا يسر خير هذه عذر السكينه يا نتمنى ياس ان شاء الله يجي المستقبل يعني عظيم يجي المستقبل السكينه يا بلينصا تكمل يصبح وشكرا تشكرك. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا نشكر الموقع اصوات سيتي خدم جوده هيتيك مالي مالي عرض الخباش نحاش تامو تما الى قديني حضار
نهار بالمناسبة تما نتشكر نتهنى السي فوطة عبد الحليم رئيس المجلس البلدي. نهار 11 2014 تكمل 52 عام الناس. نشي نتهنات بالصحة والهناء وطول العمر، ونتار سيدي ربي باش تما يقوم السفينة المجلس البلدي كما ينبغي، وانت الحمد لله مقبول عند جميع المواطنين والساكنة، ونتمنى له التوفيق ولأولاده ولعائلته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. اسم مينو اسم الموظفين المعبر. نهار يجي نهار ضمقران السيد الرئيس المجلس البلدي عبد الحليم فوطات نهار غاسي يجي مناسبة السنة ما يعقل خاصنا غدا نهار عيد ميلاد الناس. هذه المناسبة يعني سمينو سيس موظفين مرة يعني قدام التهاني، نتمنى يسمى التوفيق والنجاح لمهام الناس سواء داخل البلدية يعني الجمعية الحضارية بني نصار نقضي الحياة الناس الخاصة. من داس نتمنى إن شاء الله هذا مجلس القنديل مثلا 100 سنة ل 1000 سنة، إن شاء الله العطاء هنا.